صحيح، نعرفوا ال groupe تاعنا شنو فيه، نعرفوا عندنا ثقة في بعضنا الاولاد كله، عندنا ثقة في روحنا، عندنا équipe باهيه برشا الحمد لله. اليوم عرفنا كيفاش ندخلوا في الطرح، خذينا score من الاول، حتى هذا قعدنا مستحوذين عليه score هذا، كنا خير منهم على جميع المستويات اليوم، défense، attaque، كل شيء الحمد لله. اليوم باش نفرحوا مع جمهورنا، حاجة باهيه، titre مهم برشا début saison، اما كالعادة نفرحوا شوية ونتعداو titre اللي بعده. اليوم احنا فرحانين، ما عندنا حتى حسرة، فرحانين برشا بالربح نتاعنا، عندنا équipe باهيه برشا، عندنا وليدات ما شاء الله. donc كما قلت لك نفرحوا اليوم مع جمهورنا ونتعداو ان شاء الله titre اللي بعده كالعادة.